اليوم غادي نديروا واحد التجربة اجتماعية هنايا في تركيا. كيف ما كتشوفوني لابس tenue ديال المغرب بمناسبة، حيتاش اليوم لاعب المغرب. غادي نخرج للزنقه وغادي نشوف بنادم واش غادي يهضر معايا، الدراري مغاربة اولا الدراري العرب، واش غادي يعرفوني، واش غادي يجيو يهضروا معايا، اولا واش غادي نتلقى شي عنصريه. الصراحة انا دابا ما عرفتش شنو كيتسناني. كاين واحد شوية ديال الخلعة حيتاش هنايا التعامل ديالهم خايب ديال بصح. donc خليكم معايا باش تعيشوا معايا هذا ال plan. بسم الله، توكلنا على الله. المهم راني خرجت كنصور لكم هذا الفيديو هذا واخا كاين واحد الشتي ديال بصح. المهم دابا غنبدا نتلقى النظرات. المهم انا غنبدا نصور لكم. المهم سيبورتيو خوكم على هاد المجهودات هادو. المهم باش تعرفوا هنايا الدرب اللي عايش فيه انايا كي داير، راه واحد الطلعه، بنادم واقف في راس الدرب هنا. مازال شويه، انا نوريكم شي قنات خايبين. خوكم راه مخنن وخارج، عرفتي من دابا بديت كنحس بالبرد. واحد الطلعة ما بغاش تقاعده. قال لك ما قال لك واحد حتى صبات الشتا عاد قال لك هو بغى يخرج يصور فيديو. ايوا المهم خوكم ماشي ما نقولوش منحوس، ولكن صراحة منحوس، خاصنا ما تبقاش كلاكسوني علينا. المهم هما دابا شوية نقدر نبدا نسمع المعيور. المهم ما يتعصب حتى شي واحد فيكم. هاد اللعيبة جديدة داروها، ما عرفت ديال شنو كتعني. Happy anniversary Republic تركيا. شي 101 عام، 101 عام ديال من ديال الدخول. داكشي علاش دايرين ديال الرايات وهاد اللعيبات. عجب. واخا الشمل انا مخارج، ولكن صراحة خصني نضل دابا. المشكلة ما خصنيش نتعمق بزاف في هاد الشارع هذا. المهم هذه اللي فتناها كنا فيها هي الساحة ديال التقسيم، وهذا هو شارع الاستقلال، هذا هو اللي كاين فيه التجمع. المهم التجمعات كيبان لك بنادم غادي، كاين المحلات، كاين هذا. ايوا ويلي بنادم هنايا غادي حتى واحد ما شاف فينا مسي. هادو معايا خلينا نتضاربوا. لا لا ما نتضاربوا الصراحة. والكز والله الا حسدت هاد الناس هادو كلهم عندهم مضولة الا انا والله. وينو. صراحة راه مكراش نحيد هاد الكبوط هذا باش يبان ال tenue مزيان، ولكن الا حيدتو غنضربو بأحسن مرضى، خصوصا انايا اصلا مريض، ولا زدت حيدت هذا غنضربو بشي مرضى دايز الكلام. هنا اصلا دابا بنادم بان لي حتى واحد ما لا عيني، كلشي البرد والشتا مدخلاه سوق راسو، حتى واحد ما كيدور عينيه، بنادم ما خارج يقضي غراض ويخرج. ايوا حقا نسيت ما قلت لكم، الصباح شدوني البوليس مع ضربت ال tenue هذا من الصباح، شدوني البوليس قال لي brother brother. جاب الله عاود ليا واحد الدري واحد القصة طرات ليه، تا هو كان البوليس ماشي ادبوه حيت هو ما دارش شي حاجة اللي خايبه، ولكن خداو ليه، شدوه، قلبوه، شدوا ليه ال sac ديالو ولحوا ليه في الارض. علاش؟ حيت ما تكلمش لهم، ما سمعهمش، وخوتنا تبعوه كيجريو، فهمتي؟ حيت بحال عذبهم، داكشي علاش داروا ليهم هذا ال plan هذا. والمهم انايا الصراحة ما عاود ليا ال plan، درت بالي معاهم، ما عرفت البوليس، صافي وقفت في البلاصة بلا ما يهضر معايا، جبت ال passeport، جبت العيبات. عرفتي شحال من حاجة سجلتها ولقيت راسي ما سجلتهاش، ايوا تقطع ال record يا سيدي ربي. عرفتي حاسس بحال سيدي ربي ما بقاش يصرصطني، كيتسنى حتى ما نصور فيديو. يا ربي تسمح لي الا قلت شي حاجة ما هياش. سكر. بارام. المهم الدراري ما ديوش عليا، ها باش نشد الستون بما شديت الطريق، راه ما داير لا les kits لا والو، راه الملل. عرفتي اخيب حاجة هي تجي لتركيا بوحدك، البرد والملل وقوة النصب. وجيت انايا في واحد ال période تحيد لينا القب كاع، جيت مع واحد اللحظة تحيد لي القب وحسيت بواحد البارودي. شي هنايا البرد مولف هاد البنادم، كيبان لك كلشي ضاحك، كلشي كدا. عرفتي هنا دابا كلشي البرد مدخلو سوق راسو كلشي. رجل الفضاء ناري مسكين هذا كيسوق موطور. عرفتي باين ناري اخيب حاجة هي تصب عليك الشتا ويكون عندك موطور، اخيب حاجة. هاد ال plan هذا غيفهمو كاع صحاب الماطر، كتقول يا ربي نمشي على رجليا وما نمشيش في موطور، كتولي كي الكلب مزرصر. البعيد وبان لي هنا حتى واحد ما دوا معايا، بان لي بنادم ما غاديش يدوي بنادم. سبحان الله حتى بديت كنصور عاد بنادم خصو فراسو، اما فاش ما كتكونش هذا كيبان لك بنادم ها كيخنزر، ها كيشوف فيك شي شوفه ما هياش vraiment. تبارك الله دي حامل ما انا مقرعين لا. نمشيو غاديين نطلعو غادي شوية الفوق. المهم بحال داير appel vidéo، فهمتي؟ الا بان لكم شي حاجة ما هياش هاني. واقيلا شي طوموبيل جاية ورايا باش نحيدو. يا ماش كلشي فولي. شي مات قليله، بعدا غدا يكون عندي واحد الفيديو في شكل واحد الهيد زوين الصراحة. ما عرفتش يقدر يكون بنادم جربوا، ولكن مؤخرا ولاو بزاف دايرين لهم اشهارات. المهم ما نقولش لكم دابا شنو هو بالضبط، ولكن تتعيشوا معايا في ال vlog. المهم راه واخا هكاك اليوم راه شي الاستقلال راه خاوي، وبانوا لي ما كاينينش مغاربة، حيت déjà قال لي واحد السيد مغربي قال لي راه داكشي اللي كيحساب لك راه كيدار في المغرب الا رباح ولا كانت لعبه راه ما هواش داكشي اللي كيكون، فهمتي؟ يعني والقب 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 والقب. صراحة خصنا شي مضل. عرفتي جايب، ندمت علاش جبت معايا حوايج بزاف في الباليزه. راه لحت لكم واحد الفيديو غنلوحوا لكم غدا ان شاء الله على الحوايج اللي ما خاصكمش ديروا في تركيا، منهم هاد البلانات هادو كاملين. المهم بنادم راه ما بغانيش، ما كيبغينيش نتصور، كيبدا يتجانبني، فهمتي؟ كيتجنب انه يدوز من حدايا. واخا بنادم، المهم ما كنبغيش نبدا نهضر بزاف، غندي الذنوب. انت الا كنتو كتفرجوا فيا ندير بحال شي موطور، كنبدا نسكيفي على بنادم وين يطيط من ورا بنادم، ولكن بالي الصراحة غادي نخرج الصراحة بارك عليا. راه مازال كاين ماتش اخر نقدر نعاود ندير لكم نفس ال plan، نفس التجربة هذه في نهار اخر، حيت دابا الصراحة ما ما مسلكانيش، فهمتي، حيتاش نصدقها مريض شي مرضى خايبه. والمهم.